Hi، السلام عليكم. كنتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير، كنتمنى يا ربي تكونوا في صحة جيدة وانتم كتشوفوا هذا الفيديو هذا ديالي. مرحبا بكم في ال vlog جديد في ma chaîne YouTube. كنبغيكم وكنحماق عليكم. شكرا بزاف بزاف على les commentaires اللي خليتوا ليا في ال vlog اللي فات، وشكرا بزاف على التشجيعات ديالكم. صراحة انا بلا بكم والو. شكرا بزاف بزاف. داكشي باش قررت اني ما نبقاش نغيب عليكم بزاف وما نخليش لكم بزاف ديال الوقت ما بين ال vlog وال vlog. هذا ما كان الغزالات ديالي اليوم. ما كنتش صراحة ولا انني نصور هذا ال vlog، راه بديت نهاري الصباح في وقت مشيت خديت واحد الغرض ورجعت للدار. صونت ليا واحد الغزالة، واحد الفنه، وفاء. وفاء هي واحد البنت عرفتها غير في انستغرام، ما عمرني ما تلاقيت انا وياها. كنت واحد النهار حطيت واحد story في انستغرام، قلت لهم بنات ديال كازا اللي قرابين للبلاصه الفلان فلانيه، راه بغيت شي بنيته اللي تقضي معايا واحد الغرض، وشكرا بزاف بزاف. وهذه دخلت عندي وفاء من بين بزاف ديال البنات. كتب لي نهضر انا وياها. صراحة غزاله وفنه، انا ما عمرني ما تلاقيتها. قدات معايا داك الغرض، ومن بعد وليت كنهضر انا وياها بزاف بزاف، ولات بحال صاحبتي اللي هي بعيدة عليا. هذه هما الصداقات ديال المسافات هما هادو، واخا بعيدة عليا كنهضر انا وياها بزاف، كنتشاور معاها، كتشاور معايا. حتى هي عندها واحد small business ديالها. كلشي غادي نشاركو معكم ان شاء الله في هذا ال vlog، حيت تستاهل وتستحق، حيت قليل بزاف من تلقى واحد انسان ما كتعرفو ما كيعرفك، ما كيجيك من العائله، ما اختك، ما خالتك، ما بنت خالتك، ما حتى شي حاجه، وكدير معاك des gestes زوينين بحال هاد البنيته هادي وفاء. صراحة وقفت معايا في ديك ال période، كنت بغيت شي بنت اللي تقضي معايا شي غرض بحال هكا، وقضاتو معايا، وماشي اول مرة وماشي ثاني مره. واليوم واخيرا كتب لي نتلاقى انا وياها. اليوم غادي تجي عندي لسلا، وفرحت بزاف بزاف صراحه، ما علمتنيش قبل، ولكن فرحت فاش صونات ليا وقالت لي يا ريم انا اليوم راه غادي نجي عندك لسلا وغادي نتلاقاك. فرحت بزاف بزاف وقلت غادي ندير معكم vlog وغنشارك معكم كيفاش غادي يدوز النهار، فين غادي نمشيو، شنو غادي نديرو، شنو غناكلو، شنو غنشربو، وكيفاش غادي يكون اول لقاء بيني وبين بنت من متتبعين ديالي. هذا ما كان الغزالات ديالي، خليكم معايا في ال vlog اليوم. خليكم معايا. دابا شنو بغيت غادي ندير؟ جمعت بيت نعاس، جمعت البيت الصغير، غادي نمشي نغسل المواعن وغادي نوجد معكم الحويجات اللي غادي نلبس. كاينه الشمس بزاف، مشيت الصباح خدت واحد الغرض مع خويا الصغير، قلباتني الشمس صراحه، طنطنات ليا راسي. جيت غسلت وجهي، غسلت ايدي رجليا وتكيت صافي. بيد ما تجي دابا راه صورات لي انها ركبات في ال train، يلا تحرك بها ال train. انا غادي نمشي عندها المحطة فين غادي تنزل، غتنزل في la gare اللي قريب ليا. غادي نشد طاكسي وغادي نمشي عندها، حيت عبد اللطيف خدام ما غاديش يديني، وغندوز انا وياها النهار. غادي نشارك معكم كلشي كلشي، وكنتمنى ان شاء الله نتلاقاكم كاملين. ما كرهتش نديروا شي حاجة ونتلاقاكم كاملين ونعنقكم كاملين ونشارك معكم ديك الفرحة كاملين. والله القسم الله يخليكم ليا يا احسن متتبعين في العالم. انا دابا غادي نمشي نغسل المواعنات، من بعد غادي نجي نوجد معكم الحويجات اللي غادي نمشي لابسه. غادي نحاول نلبس شي حاجة اللي simple وما تكونش شي حاجة تكون simple هكا وما تكونش ثقيلة على قبل كاينه الشمس، وغادي نلبس غير سنديله باش نبقى ندور انا وصاحبتي. هذا ما كان الغزالات ديالي، حيت غادي نمشي غير في طاكسي وراكم عارفين ما غاديش يديني عبد اللطيف، غادي نتكرفس في الطاكسيات. ما كنبغيش نلبس سبرديله، واصلا ما نقدرش نلبس سبرديله، جاية العام دابا ما لبسش سبرديله حيت عندي مشكل ما شكيت عليكم في صبعي، ما كنلبسش شي حاجة مزيره، يعني كنلبس غير صنادل حتى صبابط ما كنلبسهمش. هذا ما كان الغزالات ديالي، خليكم معايا باش ما نطولش عليكم، كنبغيكم كنحماق عليكم ديالي. صافي ساليت غسيل المواعنات، ساليت الطويان ديال الحوايج، كانوا عندي واحد الحوايج ديال بعدا نرجعهم ليه. قالت لي وفاء راه انا يلاه في الدابة المحمديه، يعني باقي واحد شوية عاد غتوصل. جيت نشارك معكم شنو غادي نلبس، ما عرفتش صراحة واش نلبس هادو مشتريات الاخرين يلاه شريتهم. ما عرفتش واش نلبس هادو اللي كنوريكم، هادو راهم ensemble، كاين هو والسروال ديالو كيف ما حتى الاخرى ها هو السروال ديالو راه معاهم السروال ديالهم، وكاين هذا بحالهم حتى هو ensemble، غير هما الشكيلات مختلفين. هذاك فيه الورود وداك الشيء، وهذا جاي simple بحال هكا. انا كيعجبوني هاد الحويجات على جوج الحوايج. اولا مريحين بزاف بزاف، يعني تقدري تمشي بهم لاي بلاصة وتساري على خاطرك وتجلسي على خاطرك. ثاني حاجة كتعجبني فيهم انهم مستورين صراحه، واسعين ومستورين بزاف بزاف. ها نتوما كتشوفوا من هنا من القدام ومن اللور راهم طويولين، عندهم هاد ال partie هذه طويلة يعني مستورين، كنخرج بهم مرتاحة. حتى هما راهم جايين، حتى القميجه راها جاية هي والسروال ديالها في هاد ال point هذه من هنا. شنو نلبس في نظركم، هذا ولا هذا؟ صراحة تنجلس ونفكر. انا فكرت اني واقيلا غادي نلبس الشيبي، حيت الشويبه شوية الثوب ديالو ما باردش بزاف، على قبل الا بقيتنا حتى العشية غادي يتحرك البرد وغادي نرجع انا وعبد اللطيف في موطور باش ما يجينيش البرد. واقيلا 75% غادي نلبس الشيبي. هذا ما كان الغزالات ديالي، وغادي نلبس معاه bien sûr غير صنادله وغنهز معاه صويك خفيف وصافي. خليكم معايا. بنات. صافي راه لبست حويجاتي، درت الريحة ديالي، درت كلشي. دابا غادي نهز غير صويك خفيف في الابيض على قبل لبست صنداله في الابيض. غادي نخرج ان شاء الله، وإلا لقيت هكا شي مراية ولا جلسنا في شي بلاصة فيها مراية طويلة غادي نصور لكم، حيت انا ما عنديش مراية طويلة في الدار، وجوج مرايات اللي كنكتساب في الدار تهرسوا، وحده هرسها ليا القط وحده تهرست ليا باش كنت كنصلح الدار. هذا مكان الغزالات ديالي. غادي نرطب ايديا قبل ما ننسى، حيت كنت غادي ننسى، كون ما شفتش دابا كنت غادي ننسى. صافي انا غادي نخرج دابا، راه صونات لي وفاء قالت لي راه دخل ال train للرباط. انا غادي نخرج حيت خاصني نمشي عندها في الطاكسي، يلا نجيبها انا وياها قد قد ما نخليهاش تسنى. خليكم معايا. بنات صافي راه نزلت من الطاكسي، وصلت la gare. دابا انا واقف قدام la gare. عيطت لي وفاء قالت لي راه نزلت وانا كنتسنى، قلت لها غير بقاي لداخل ما تخرجيش حتى نوصل. دابا انا غادي وكراش نلقى شي واحد يصورنا، ولكن dommage يا ربي تكون هي هذه اللي قدامي، هذه اللي قدامي. ها هي وفاء، هاي حبي، ça va؟ شخبارك؟ كي دايرة؟ شوف انا اول مرة نشوف هاد الزينة اختي، شوف الحمد لله. سمحي لي الزين تعطلت عليك. شوفوا الزين، شوفوا اختي، شوفوا الزين، شوفوا الزين، شوفوا البنات. صافي تسالمت انا ووفاء الغزالة ديالي. من هنا اولا بغيت نقول لها شكرا بزاف على ديك الوقفة اللي كنت وقفتي معايا ومازال كتوقف معايا مسكينه، الله يسهل عليها يا ربي. دابا بقينا كنفكروا فين غادي نمشيو وشنو غادي نديرو وهادي. المهم كونوا اكيدين انه اي حاجة درناها ولا فين ما مشينا غادي نشاركها معاكم. صافي جاتكم وفاء، شوفوا اختي الزين. اخباركم؟ قلت ليها في تيك توك وهكا في انستغرام كنتي كتباني لي زعما هكا كبيرة، مني شفتها والله كتبان غزيوله cute باقا. قالت لي واش كنبان برهوشه؟ لا لا فنه والله الخاطر. خليكم معنا حتى نساليو ال vlog ان شاء الله. هيا وفاء شوف. بنات جيت انا ووفاء ناكلو، حيت انا ما تغديتش صراحة، وهي واقيلا تغديت يا وفاء قبل، حتى هي ما تغداتش. قلت غادي نجيو ناكلو، وجبتها لواحد البلاصة هنايا في سلا زوينة كيبيعوا شاورما زوينة، كنجي ناكلها انا وعبد اللطيف. زوينة وكتشبع. غيحطوا لكم ان شاء الله ونشاركوا معاكم. شوفوا انتم وفاء راه ما جاتنيش خاوية، شوف جابت لي ال commande اللي وصيتها على شحال هادي، واخيرا les sachets فاش كندير التبريمه والعشوب والماسك ديال الوجه، جابتهم ليا مسكينه. نشوف الاخرين. شكرا. صافي البنات واخيرا غنوجد لكم les commandes. سمحوا لي تعطلت عليكم مده طويلة، راه السبب كانت خدامه وما كنبغيش نبرزطها، كنخليها حتى يكون عندها نهار خاوي عاد كتجيبهم ليا. الغزالات ديالي كنت قلت لكم باللي وفاء عندها واحد small business ديالها حتى هي، الله يسهل عليها. دابا جابت لي واحد ال pack وغنشاركو معاكم. ورينا وفاء. ها انتم اختي، ها انتم حتى هي عندها ماسك لتبييض وترطيب الوجه. هذا مقشر بنكهات شانيل، وهذا تبريمه تعندت معايا ما تشوفوش هذه صافي ما تشوف. لا لا بالعكس والله كله ورزقه كيجيبوا ليه الله. وهذا صابون البلدي بالنيله الزرقاء، وهذه هي اكثر حاجة كنت باغاها، هو هذا ال blanche الصراحة اكثر حاجة كنت باغاها. شكرا الزين ديالي الله يسهل عليك. هادشي كله فاش غادي نبغي نستعملو غادي نشاركو معكم، كونوا هانيين. واكثر حاجة فرحت بها هو هذا، حيت الصراحة ما عنديش، كنبغي نكوموندي من عند شحال من page وما كنزعمش. يا الصاحبة ديالي جابتهم ليا، شكرا اختي، شكرا شكرا. هنا تشوفوا لي ال plat كيف عجبك وفاء؟ بالصحة والراحة الزين تستاهلي. صراحة هذا اكثر بلاصة كنجي ناكل فيها ملي كيكون فيا الجوع بزاف، هاد ال plat حيت كيشبعني وكيشيط والله القسم. وجربنا هذا العصير هذا باناتشي، قالوا انه زوين غادي نجربوه. سمحوا لي اللي شهيتها تسمح لي والله. بنات صراحة الحمد لله شبعنا. شبعتي يا وفاء؟ شبعت. عرفتي شحال وحنا جالسين دابا؟ راه شي ساعة هكاك وقسمين وحنا جالسين، ما خلينا حتى شي موضوع ما دويناش عليه، دوينا في كل شيء، جمعنا صراحة. خصني نعاودها المرة الجاية، انا غادي نمشي عندها ان شاء الله ونعاود نصور لكم vlog ونقول لكم انا غادا عند وفاء ان شاء الله. المهم دابا ما عرفنا شنو غنديروا. وفاء عندها ال train مع 9 وثلث، عندها ال train مع 9 وثلث ان شاء الله. دابا غادي نحاول نديها للدار عند ماما، نشوفوا ماما ونديروا ال goûter عند ماما، ومن تما نديها ان شاء الله. بغيت نديها تاكل واحد اللعيبة عندنا اللي هي في طنجة عند ماما. ان شاء الله من تما ندوزو عند ماما نديرو goûter، ومن تما ان شاء الله نوصلوا معاها la gare. هذا ما كان الغزالات ديالي، خليكم معانا. واخيرا جينا للدار، ما لقيتش ماما. يلا دخلت، شوف اختي انا وماما ال assorti. شوفوا ليا ماما الزين، شوفوا انا راه عندي الزين. انا شوف جبت لك وفاء تشوفيها، شتي؟ متشرفين متشرفين. ماما ديما تنقول لها واحد البنيته مسكينه راه كتوقف معايا من كازا، ما كنعرفها ما كتعرفني، قالت لي شي نهار خاصها تجي عندك، شتي؟ مرحبا بها. خليكم معنا، تبدل ماما حوايجها تكب لينا اتاي. صلاح قالت لي ما تخرج مع حتى واحد، ما تخرج. انا شنو جاوبها؟ شنو تقول لها؟ صافي. غير كيقول لي واش جات القدام ولا اللور، قالت لك ما تقولش لي. شوفوا يلا غادي نقول الغزالة ديالي وهي تحشم من الكاميرا. شوفوا انا عارفه واقيلا غادي تكون qualité طايحة حيت الظلام وحتى على ود التصفر. المهم صافي، وفاء مسكينه وصل ليها الوقت، خاصها تمشي، عندها ال train مع 9 وثلث، دابا يمكن شي 8:45 بحال هكاك. غادي انا خارجه معاها باش نوصلها. ما سخيتش بها، دابا ما غاديش تبان، انا مبينة لكم هكا، ما سخيتش بها. الله يوصلها على خير يا ربي، ومرحبا بكم كاملين، قسما بالله من قلبي مرحبا بكم كاملين. وبحال وفاء قسما بالله الى قلالين، دوزنا نهار زويون، خرجنا ضحكنا جينا للدار، حتى ماما عزت عليها وفاء. كيفاش دارنا؟ والو. كي جاك الترحيب؟ حالك بونبوصه. مرحبا بك في اي وقيته. بنات ما عرفتش واش غادي نحبس ال vlog هنا ولا غنكملوا في الدار، ولكن ان شاء الله عندي احساس غادي نكملوا معكم في الدار ان شاء الله. خليكم معايا.